Le quiz. مجموعة من الاسئلة تجاوبني باسرع وقت من غير ما تخمم برشا. شكون تعتبره اليوم احسن لاعب تونسي؟ بن رمضان. احسن لاعب جابته تونس؟ مايكل نيوراب. لا، لاعب احسن لاعب في تاريخ تونس. في تاريخ تونس. تونسي معناها. ثم طاهر الشايبي الله يرحمه، ثم واحد طارق ذياب. طارق ذياب. الشايبي ولا ذياب؟ ذياب. شبيك استنفت؟ فكرتوا من ال club؟ لا، قلت لك ثم اثنين ولا ثلاثة. لا لا لا، pas du tout، انا قلت لك من الاول. فضلك معاك، فضلك معاك. اما خاطر طارق ذياب، هو شنو معنى الشيء اللي ما خدمش طاهر الشايبي الله يرحمه، اللي جاء في وقت ما زالت الوسائل الاعلام وكذا وكذا. طارق ذياب العباد ما تعرفوش برشا، ما تعرفوش فيديوهات. باش شكون احسن مسير تعتبره خلقته تونس؟ مش نقول لك حمدي المد باش تقول لي؟ لا، قول اللي تحب، ما نقول لك حتى شيء. حمدي المد. حمدي المد. احسن مسؤول خدمت معاه؟ عزيز زهير. مسؤول تشوف فيه روحك اليوم يفكرك بروحك؟ رياض بن نور. احسن مدرب تونسي اليوم؟ عندي انا وين شعباني والا الكبير. احسن مدرب في تاريخ تونس؟ عبد المجيد الشتالي. باهي، اقرب لاعب ليك كان؟ كلهم كانوا اقرب لي. واحد هكا عنده بلاصة خاصة؟ حمدي الكسراوي. فماش لاعب ما تفهمش معاه برشا كنت؟ لا، حتى بوديه، فما محبة بيناتكم ديما، كرة ما يتعداش شوية بيناتكم، فماش؟ اكيد فما. شنو الكل فماش حتى واحد راه باش يلقى النظام تاع الناس الكل ولا؟ لا والله كنت ديما يمكن الحامي. الحامي. اقوى جمهور لعبت ضده؟ تاع تي بي مازامبي. جمهور مازامبي. هدف قعد في بالك ما تنساش؟ تاع مايكل نورامو ضد النادي الافريقي اللي وقفها بالصدر ولا اللي في الاخر coupe هذيك. باهي. ملاعب كان خدام برشا، يخدم برشا تفكروا في التمارين خاصة خالد القرب. بالعكس تو ملاعب يكركر شوية في l'entraînement. يوسف المساكني. يوسف المساكني. ملاعب يعمل برشا مشاكل. باش نعاود. باش عندنا فيه. باهي، عملت غلطة أكيد مسيرة 30 سنة، فما غلطة ندمت عليها عملتها، تستعرف تقول هذه غلطتي؟ اللي ما قريتش حساب اللي معناه في نهائي كأس باش يزفر لنا كوكو في مازامبي. خسارة قعدت في بالك؟ هذه هي. في كلاسيكو ال Club Étoile شكون تشجع؟ شكون تحب يربح؟ finale coupe ال Club Étoile نقول. ال Club. ال Club، علاش؟ خاطر جيران، وقلت لك انا اغلب اصحابي كلهم كلوبيستيه، من حموده بن عمار، سي حمادي بوسميع، الكمال يدير، كلهم اصحابي. اهم لاعب جبته للترجي؟ ولاد المالكي. باهي، كانت هذه ال quiz.